رجعت معكم بعد ما طحنت المسائل اللي ان شاء الله ربنا ليه ندير بها هذا الرشوش الكحل ورشوش نفس الوقت، ليه ندير هذا الرشوش الابيض ولا كحل، ليه نديرهم درك ومن بعد ليه نعصروا الملحفه ونعقدوها، وعاد نديروا ان شاء الله شوية من البخور والخميره البيضاء ان شاء الله. اسال انكم تستافدوا من هذه الوصفات اللي حنا وعينا سبحان الله على الوالدة كديرها. هذا ضريكات ايام الوصفات ديال الناس الكبارات حتى اللي كانوا اصلا يديروها، وكنا حنا اللي نقعدوا حداهم نخرصوهم، ما كنا كاع عندنا ليهم ديك الاهمية اللي عاد تبارك. اصلا حنا كاع ما نبغوا الروايح المتينة الحقيقة، غير بعد مادام عندنا الناس لا تجي وتسول وهذا، حنا ما لينا نبخلوا على حد كامل يستافد من رواية عرفناها ضروري لا نساعدوه فيها. هون لهنا نبداو بهذا الشيء اللي طحنت. انا دائما نبغي نطحن شي في المونينيكس كندقها مهراز ديال العود، كان عندي مهراز الحديد درك كنت ندير لا العود يا غير عاقب ذاك راهو نطحن لا في الطحانه المونينيكس الحرة ما شاء الله تطحن كل شيء. هنا لهنا نبداو الان برشوش الكحل. الرشوش الكحل لهنا نحتاجو bouche من ريفدور الحرة، راه فيها نوعين، هاي bouche من ريفدور الحرة اللي نحتاجوها، ولا هي نحتاجو هنا تياها الكدوين من معلقتين من القرنفل والهرهار وتاس رغيبت وتارة والمسكره. دائما طحنت راعي، طحنت شوي من ذا وشوي من ذا. على كل حال كندير شوي من الابيض وشوي من دكومه. عندك دكومه ديريها، ما عندك ديري بوشين ولا bouche واحد من شنو قالوا من السنبل. ومن بعد ان شاء الله هذا المعطر هذا اللي قلت لكم، هذا راهو فيه 10 مساك، هذا وحده يقلب الراس. هذا درك المسك هذا دائما يجي من الخليج، هذا دائما نجيبوه معنا. هذا درك هو باش غنعصروا ملينا نصبوا فيه الشيء على ديك الملحفه ياك، نديروا منين نديروا لها المسك الحار تعصر. حتى الان لا هنا بدؤوا لا نديروا بداية هذا درك الخليط لا نعملوا لها ونحاولوا لا نديروه بالصفة في واحد بحال هكا. انا غير شي حاجة اللي تقد تدخلوا القرعة، اي شيء تقدي تستعمليه باش تقدي ديريه في ال bouche بدون هي. هذاك العود اللي طرعوا فيه هو كل bouche اللي نديرو فيه اثنين، واللي عندك من المسك باغي تزيديه زيديه، راهو المسك كاع وتقدي لا تم راهو يفوت شهر هذا ولا شهرين وانت تمي لا منين داك يجي فايدك مسك ولا يجي فايدك شي تعودي ديريه. حنا بريكاتيه هذا غادي نوفوه درك نعتنا لكم لا الطريقة باش كيتعدل ما شاء الله. هذا درك مازال هي يطلص يرخي، راه نزلت ندير منه واحد شوية ديك الملحفه غحاني واحد ساعتين ولا ساعة، لان هو درك خاصو مازال هذا خاصو ايام وليالي تم تزيدوا له المسك وتخليه هنا تياه يطلص. ها شفتوا هذا راه الرشوش الكحل اللي فيه كل شيء، وفين ما تجبري مسك اللي عندك باقي عندك منه شي ولا شي ديريه. وذاك الان ان شاء الله نزيدوا له مولي قطرات من هذا المسك مولي نزيدوه ذاك له، ولا هنا بدو ان شاء الله نديروا المسك هذا رشوش الابيض ان شاء الله معانا نديروه حالا. ورشوش الابيض ولا كحل لا يعود الفرق اللي بينهم، لا ان هذا لا يندار فيه كريم ولا يندار فيه بودر ولا يندار فيه كلشي ولا يندار فيه ياسر من يكون القرنفل اللي يبتعد عنه القرنفل وين زاد له تيدكت، هذا اللي تعود فيه تيدكت شوي ولا يعود فيه مولي المسك شوي، ولا نديروا له نفس الطريقة، لا نحاولوا نديروا له نفس الطريقة اللي نتمو لا من نجبروا مسك عندنا ما معملينو مسك تمو دائما خلطوا معاه المساك. وطبيعه الحال المسك الابيض. لا هنا دروك نعقدوا القاعط باش نديروا هادشي الاخر. الطريقة، ولكن مازلت لي نكمل له هذيك المسائل كاملة دريك بالشور بالشور حتى نديرها له باش تبقى لي غير. ها انتم نقصت من البوش باش ما ينكب. راه مازلت لي ندير له ديك المسائل اللي نزيد له داك كوما، نزيد له لمساك الحرة، مازلت لي نزيد له ياسر. ها وندير له مازال الرشوش الابيض والرشوش الكحل كيعودوا ماشيين غير هاي الصيف الابيض ولا كحل. هاني دريك اللي نكمل ولا انا ودريك ان شاء الله غادي نشارك معكم اهم وصفه اليوم عندي، هي ديك الملحفه اللي عندي اللي ليه نبرم ان شاء الله. ان شاء الله دريك ثالث وصفه عندنا. انا بعد شخصيا ما كندير لا مسله واحدة فيها. هذه الخميره البيضاء ان شاء الله اللي دائما نعدل، كنعدل فيها جميع الاشياء اللي فيها ريحتها، اللي ريحتها كاملة طيبة وريحتها زينة. اولا كنبدا بالكريمات، اي شيء عندي ديال الكريم انا ما غادي لي في اي كريم يعود، المهم اي كريم عندي في الدار ريحته طيبة لا نصبوه. راعي واحد ملان كاع ما فات نفتح حانيني نصبوه، كتعودي عندك شتي ساهله كاع هاد الطريقة ديال الكريمات. شفتوها انا ما كندير كريم واحد، دائما نعدل الكريمات الزينين اللي كندير انا لجلدي دائما، وكنديرها نشوف ونخلط لها كاملين كريمات، سمعتوا، ونخلطهم مزيان هذو الكريمات نخلطهم، وكندير لهم البودر البوربو. ها انتم شوف، ونديروا البوربو شوف ها هم، ونزيد لهم الرويحه. هادشي كامل باش تعود الدهنه ديالنا فيها جميع المسائل اللي شوف. وقد ما بطات المسك وقد ما بطات هذه الدهنه كتعطي ريحه اكثر. كنديروها بالنسبة للدهنات الصفراء، وبالنسبة للخلطات هما اللي لا نديرو دريك. هذه دريك كخلطه هما اللي فيها الروائح وزينه ودهنه زينة، وكنديروها وفيها لمساك هما اللي كاملين دريك ان شاء الله. لا نبداو اهم مسله، وهي اننا غادي نبداو الملحفه ديال النيله، وبحالاش كتمسك وبحالاش كتبخر وبحالاش كتنعصر، وراني نعت لكم الطريقة ديالها ان شاء الله حالا. وسمحوا لي 5 دقائق ونعود نرجع لكم. إذا كانت أول مرة تشاهد قناتنا، اضغط على زر الاشتراك مع تفعيل خاصية الجرس لكي تتوصل بجديد القناة، فضلا وليس أمرا.